بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذا البث المباشر. وزير الداخلية الفرنسي: أغلقنا مساجد أكثر من جميع العهود السابقة. وزير الداخلية الفرنسي أو الفرنسي يتفاخر بإغلاق مساجد المسلمين، ويخرج هكذا علنا في البرلمان الفرنسي ويقول هذا الكلام على مرأى ومسمع من العالم: إغلاق مساجد المسلمين في فرنسا، وهناك من يخاف على إغلاق المصانع الفرنسية في الدول العربية والإسلامية. نقول له: شوف هذه الأخبار يا من تثبط عن المقاطعة، زي أمثال خالد الجندي هذا مثلا. أفاجئكم بقى، أيوة، علشان بس محدش يلعب في الوعي بتاعك. اسمع، يقول لك إيه؟ توجد 165 شركة فرنسية بمصر، فيها كام بقى عامل؟ 38 ألف موظف. هذه الشركات وهؤلاء طبعا أغلى عند هذا الشخص من النبي صلى الله عليه وسلم ومن مساجد المسلمين ومن المسلمين في فرنسا. يقول الله سبحانه وتعالى: وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء. اترك هذا الكلام واعلم أن الله سبحانه وتعالى سيغني هؤلاء. وبعدين لما هذه الشركات الفرنسية تتوقف، ما هي الشركات المحلية ستعمل، وهذا الكلام سيدخل في خزينة الدولة وفي المنتجات المحلية، وهؤلاء بالفعل سيكون لهم دور في هذا الأمر. وحتى إن لم يكن لهم دور، ما هذا الكلام؟ ما هذا السفه؟ وطبعا هو بيسفه من المقاطعة وبيتكلم على المقاطعة كأنه فرنسي أكثر من الفرنسيين. هذا يقول لك: أغلقنا مساجد أكثر من جميع العهود السابقة، ويتفاخر بذلك، وأنت خايف على إغلاق مصانع فرنسا. يقول أيضا إن هذه الداخلية الفرنسية خصصت اتصال ساخن تحت اسم محاربة التطرف. هذا الموضوع احنا تكلمنا عنه، المنشور اللي بيقول لك لو شكيت في أي واحد إسلامي بلغ عنه، وهذا يعني الاعتداء على المسلمين في فرنسا. هؤلاء يبررون الاعتداء والشك في المسلمين. يضيع يوم المسلم في فرنسا إذا شك فيه، على طول يبلغ ويروح يتحقق معه ويتأكدوا هل هو مسلم على الطريقة الفرنسية ولا مسلم على الطريقة الإسلامية الصحيحة. مسلم على الطريقة الفرنسية يختبروه، يقولوا له مثلا: بنتك لو نزلت عريانة في حمام السباحة هتمنعها ولا لأ؟ بنتك لو ماشية مع واحد نصراني هل ستمنع هذه البنت ولا لأ؟ هل تقبل بالرسوم المسيئة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم ولا لأ؟ لو رفض هذه الأشياء فهو متطرف من وجهة نظر هؤلاء. تخيلوا يا أخواني الكرام، فهؤلاء الآن يحاربون الإسلام بشكل واضح وصريح، ويقول لك: نحن سنغلق المساجد حتى لو لم تكن هذه المساجد فيها مشكلة، سنغلق هذه المساجد لمدة 6 أشهر. ودافع الوزير عن نشر الرسوم التي تتضمن إساءة للرسول صلى الله عليه وسلم وعن عرضها في المدارس، مشيرا إلى أن وسائل التواصل الاجتماعي تلعب دورا هاما في الإرهاب والأصولية. الله أكبر، الله أكبر. هذا يتكلم بكل وضوح أنه مع الإساءة للنبي صلى الله عليه وسلم، وأنه أغلق الكثير من المساجد، وأنت خايف على إغلاق المصانع في الدول العربية والإسلامية. دكتور إياد قنيبي جزاه الله خيرا علق على هذا الخبر وقال: وزير الداخلية الفرنسي يفاخر بأنه في عهد ماكرون تم إغلاق 43 مسجدا خلال 3 أعوام. وقال في كلمة بالبرلمان الفرنسي إن بلاده بحاجة إلى قانون لمحاربة الإسلاموية وليس الإرهاب. ما الإسلاموية؟ هي كما عرفها قبله مايكل فلين: سرطان يسري في جسد 1.7 مليار إنسان ويجب أن يستأصل، يعني الإسلام من غير لف ودوران. يعني مشكلتنا ليست مع الإرهاب بل مع الإسلام نفسه. تعالوا نسمع تصريحات مايكل فلين الذي قصده دكتور إياد قنيبي، ثم نعاود للتعليق. I'm going to go right to this gentleman right here at the end of the Just ask him to repeat the questions. Okay, I will. Sure will. Yeah. Thanks for coming out, showing your comments. I fully intend on buying the book. Can you give us an idea, a little prelude to what your plans are to defeat the ideology? Yeah, I mean, one of the things is that, and I start with this, and this really goes after being able to attack the ideology, discredit the ideology. I mean, we still have to do some military operations and the kinds of things that we're doing, but this doesn't mean, you know, more boots on the ground, because I always get asked that question. One of the things that I call for in the book is the creation of a new 21st century alliance.
Rabbi Hausman mentioned President al-Sisi of Egypt. President al-Sisi is a good friend of mine. I've known him for a long time. He and I were we were colleagues when I was the senior intelligence officer at U.S. Central Command down in Tampa. We had responsibility for East Africa, the Middle East, and Central Asia. And al-Sisi was the head of intelligence at that time in the Egyptian military. So he and I became friends, actually. And what I felt like we should have done was we should have embraced him when he gave his great intellectually courageous speech at the Al-Azhar Mosque at the end of about a year and a half ago, beginning of 2015, end of 2014. And Al-Azhar Mosque, for people that don't know, it's kind of like the analogy, it's sort of like the Vatican of the Muslim world. And first time a Muslim leader of a country ever spoke in front of that other than an imam or a cleric. So he stood there and we did not embrace him. We should have embraced him. One of the things that I call for is a new 21st century alliance and principally putting the burden on the backs of the Arab world. And al-Sisi was calling for that. So there's some steps that we're trying to take right now, actually in the political process, to try to get this idea in place. It will exist. It will exist. Trust me, it will exist because we have to, the Arab world has to take more responsibility for what's happening. But in order to get there, they're going to need U.S. leadership. But the idea of discrediting the ideology, we spent 40 years discrediting the ideology of communism. 40 years. I mean, I remember as a kid talking, about communists, right, in school and what it meant and what we had to do as a kid growing up. We can't talk about radical Islamism in our school system. I mean, you'd be thrown out, you'd be suspended, you'd be sent home. And then you as parents, with your kids, people would be, wondering about you. You'd be called names. We can't have that. We are facing another ism, just like we face Nazism and fascism and imperialism and communism. This is Islamism, and it is a vicious cancer inside the body of 1.7 billion people on this planet, and it has to be excised. So, and we should not fear this idea. We should define it clearly, and we should go after. هل سمعتم هذا الكلام الخطير؟ تشويه الأيديولوجية الأول، يشوه الإسلام، ثم بعد ذلك استئصال الإسلام من 1,700,000,000 مسلم حول العالم. هذا هو الإسلام الذي يحارب الآن. فهو عندما يقول تشويه الأيديولوجية، هو التشويه اللي بيحصل الآن، تشويه الإسلام. هو مش هيخش كده مباشرة ويتكلم عن استئصال الإسلام، لا، يتكلم الأول الإسلام هذا متطرف وعنيف وهؤلاء ينفصلون عن الجمهورية وكذا وكذا كما قال ماكرون. وأشار وزير الداخلية إلى إمكانية إغلاق المساجد غير المتطرفة التي قد تخل بالأمن العام في البلاد لمدة 6 أشهر. فالمشكلة مع المساجد بشكل عام. نعم، هذا الكلام موجود في الخبر، فعلا هو قال هذا، وأشار إلى إمكانية إغلاق المساجد غير المتطرفة. يعني حتى لو أنت مش متطرف سيغلق هذه المساجد. واحد يقول لك المقاطعة ستغلق المصانع الفرنسية في بلادنا التي تكسب منها فرنسا المليارات. لا يغار حتى على بيوت الله سبحانه وتعالى. لا أنت بتغير على المسلمين ولا تغار على النبي صلى الله عليه وسلم ورسم النبي صلى الله عليه وسلم بطريقة سيئة للغاية في الصحف الفرنسية، ولا عرض الصور هذه في شوارع فرنسا، ولا دعم الرئيس الفرنسي لهذه الصور، ولا دعم وزير الداخلية لهذه الصور. حتى المساجد التي تغلق الآن أنت لا تغار عليها. متى تتحرك عندك النخوة؟ وأنا أتكلم هنا عن عباد السلاطين أمثال خالد الجندي. أنا أعلم أن عامة المسلمين الآن هم مع المقاطعة ومع مقاطعة فرنسا إن شاء الله إلى الأبد. سنستغني عن هذه البضائع وسنغلق هذه المصانع كما أغلقوا المساجد للمسلمين في فرنسا. ويكمل الدكتور إياد قنيبي: وأعلنت الداخلية الفرنسية تخصيص خط اتصال ساخن تحت اسم محاربة التطرف والإسلام اللي احنا اتكلمنا عنه في فيديو سابق. الجماعة ما عادوا يحاولون تجميل خطاباتهم على المكشوف. الإسلام يجذب أتباعا جدد له كل يوم في عقر دارهم، فصار لابد من محاربته على المكشوف. المسألة ليست أن فرنسا داست على رجلنا بالغلط في الأتوبيس كما قال أحد الإخوة لنطالب باعتذار. المسألة مواجهة ممنهجة مكشوفة مع الإسلام.
إما أن تصبح فيها فرنسا قدوة لباقي الدول أو أن تفشل وتتراجع. لذلك مستمرون في نصرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، مقاطعة المنتجات الفرنسية يا إخواني الكرام، توحيد كلمة الأمة على مقاطعة المنتجات الفرنسية. إذا كنت يا من تخاف من المقاطعة تخشى على كساد هذه البضائع، فعلى الأقل شوف هذا يتفاخر بإغلاق المساجد، على الأقل يكون عندك غيرة على بيوت الله سبحانه وتعالى. إذا قلت أن النبي صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى سيحميه وسيكفيه، نعم الله سبحانه وتعالى قال إنا كفيناك المستهزئين، ولكن الله سبحانه وتعالى قال إلا تنصروه فقد نصره الله. فنحن أيضا علينا أن ننصر النبي صلى الله عليه وسلم، ليس فقط هذا الأمر. فضروري جدا أنت تحتاج لنصرة النبي صلى الله عليه وسلم لتثبت أن لديك إيمان وعندك غيرة على النبي صلى الله عليه وسلم، وأنك لن تشتري هذا الجبن وهذه البضائع وهذه الشركات التي تحارب النبي صلى الله عليه وسلم وتنفق على هذه الدولة التي تحارب النبي صلى الله عليه وسلم أبدا. يكون عندك نصرة للنبي صلى الله عليه وسلم تلقائيا تتحرك، حتى لو لم يتحرك أحد حولك. لو كل الناس اللي حواليك قالوا لن نقاطع، أنت ستقاطع، حتى لو لم تؤثر هذه المقاطعة أنت ستقاطع بإذن الله تبارك وتعالى. فقط من كان عنده إيمان فعلا حقيقي سيفعل ذلك. أما الذين يسيرون خلف الشهوات والشبهات ومن أجل المصانع ومن أجل الجبن ومن أجل العطور الفرنسية، فلا نستطيع أن نقنع هؤلاء أبدا بهذه الأمور. نحن الآن نتكلم مع العقلاء، مع المسلمين الذين إن شاء الله سيستمرون في هذه المقاطعة بإذن الله تبارك وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سنستمر إن شاء الله إخواني في المقاطعة، وهذه الكلمات التي قيلت الآن على لسان مستشار ترامب السابق هذه كلمات خطيرة جدا، وهذا ما يخطط له هؤلاء من تشويه الإسلام ثم الانقضاض على المسلمين، وهذا يحدث الآن في فرنسا. وإذا نجحت فرنسا سينتقل هذا الأمر إلى أمريكا وإلى أوروبا وكل دول العالم. فأنت الآن عندما تفعل ذلك أنت لست فقط تنصر النبي صلى الله عليه وسلم، بل تنصر المسلمين في كل مكان. وهؤلاء في حالة استضعاف شديدة جدا إخواني الكرام، أنتم تعلمون، في حالة سيئة للغاية، لا يستطيعون التعبير عن أنفسهم ولا الدفاع عن أنفسهم. فأنت هنا أيضا تدافع عن المسلمين. فخلي النية صافية وحسنة، قاطع بنية مقابلة النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة على الحوض، مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة، ودخول الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم. قاطع بنية نصرة المسلمين في فرنسا، وإن شاء الله لك الأجر. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب لنا ولكم الأجر، وجزاكم الله خيرا.